والله لحرمك شم الهوا يا بنت الكلب. ليلى، ليلى، انت منيحة؟ منيحة منيحة. رايحة اجيب الباصة واشيل هالكرتونة. لا لا دخيلك، إذا بدك يعني ضل عايشة لا تساويها. آخ يلعن أبو هالعمر اللي ما شفت فيه يوم مثل العالم والناس، كله تعتير بتعتير. لك يا حمدي ربك، غيرك ما عم يلاقي لقمة الخبز ياكلها، وقولي الحمد لله. الحمد لله الحمد لله. لك شو باللول حكينا وخذ نص الغلة. وين مو ابو اللول؟ هذا الدلع وفرة لمرتك. لا شي بس مرتي على السلام. لا روق ابو الهوا، روق معلم وائل، مو محرزة. من وشي احسن ما يطلع حليب لورا. شكله متضايق صاحبي. رح له. أمنا المواد وورقة البلدية والتهريبة جاهزة. أنا بدي أدخل المواد ماشي. على هالسيرة أنا عازمكم على أحلى أكلة مشاوي عند فهد. جهز لي حالك وائل أفندي. نحن جاهزين، بس جهز لي جيبي أبو الهوا. لك شو بك أنت الثاني؟ عمي وائل، معقولة هشوشة يفوت بيناتنا؟ لك اطلع منا عمي، اطلع منا. الو، مرحبا استاذ. لا انا ليال. ليال. ايه استاذ، انا بس داقه من شان شغل. ايه لا ما طيب ماشي ماشي، عفوا ما تواخذني، ماشي باي. ليول، أنا آسفة كثير، كنت مشغولة ما قدرت أرد عليكي. ايه عادي ما في مشكلة. شبكي بكيانة؟ عادي. طيب ليش ما حكيتي مع ديما؟ دقيت لها بس ما ردت. بيكون جايها شي عريس. بتحبي اجي لعندك؟ لا لا خلص ما في داعي، رح احط راسي ونام. ماشي حبيبتي ماشي، باي. منصور، أنا حاسة بوحدة فظيعة، فيني أشوفك هلا؟ الله حيا فهد. هلا هلا أبو الهوا. عمي بمعيتك شي كليين فشة وشي نص كيلو سودا وشوية بيضات وكلاوي، زبط لنا إياهم. شو خابصة اليوم أبو الهوا؟ لك رزقنا عمي يا فهد، رزقنا. تكرم عينه. علينا عمي شام شونا. تفضل. يسلموا ايديك، شكرا. ما ضيعتي البيت ما؟ تفضل. عرقة مشروب ماما المفضل. ثواني بكون جاهزة. خدي راحتك. أهلين بالشباب، تفضلوا. الله يحيي أبو الهوا. لك مد ايدك كل، مو طيبين إذا بردوا. لا لا أنا ما بدي، سمعت عم يحطوا لحم حميد. كل وخراس أو العليه، أصلا مو الحمار غير اللي عزمك. خذ خذ تفضل. شكله جلدك عم يحكي. مشان الراتب، يعني انه كيف بدنا نعيش؟ ايوه، على اساس عايشين من ورا راتبك يا بنت الكلب. وين؟ لك دوبه يكفيكي علف. شو؟ تعبانة من ليلة امبارح؟ يخرب بيتك لسانك شو طويل، لك ما رح تبطلي هذا الحكي؟ ما عندنا غير هالحكي. حاكم أنا والمحروس جوزي إلنا أسبوع مثل الإخوات وأعز. جيبي له حبة فياكرا. فشرطي، أنا عم بحكي هيك بس مشان أضحك المسكينة. يلا كل وحدة على شغلها، يلا. وانتي ست ليلى تأمريني بشيء؟ ايه، لا تنسي تحكي مع المدرسة. ماشي، برجع لك شوي تانية. عم بستناكي. امبارح ما نمت للصبح ورا الفشة، ماني متعود على هيك اكلات. لك لا طفل ميلو، انت رح تكبر تصير زلمة. ها أهلين معلم، بكرة الصبح سلم واستلم. على راسي، على راسي. لك ليش عطيته كلمة يا زلمة؟ استنى لتزبط التهريبة. مو هشوشة قال مبكرة. الله يستر. زيد زبط لي مادة. سمو معلم. شو طالعة؟ ايه، عندي مشوار ضروري. يعني تقليعة. فوت سامي فوت. سايري يا بنت، أحسن ما يقول إني أنا نجرت له الخازوق. ولو يا أستاذ سامي نلغي كل المواعيد مشانك. مرحبا أبو ليلى. أهلين وسهلين. شنو ها؟ لحم مجفف. قديش الكيلو؟ 150. حط لي كيليين. يا على عيني. هذا شلون يساوينه؟ مثله مثل اللحم العادي. ها. تفضلي. سجلهم. يا على عيني. أبو أحمد. شو ست شغف؟ صاير في نفس معارضة بكتاباتك. والله أنا عم أروي، بس الناس هي اللي تغيرت، صارت أجرأ، ما عاد يقنعها أي شيء. فاجأتيني. تغيرت بغيبتك. طيب ما بدك تسأليني شيء؟ شيء؟ شيء مثل شو؟ شغف بلا لقم. لك إن شاء الله بتوبري طعمي. أهلين شام، لك شو القصة؟ لك إيش بهالرفقة؟ صار لهم قاطعين الكهرباء أكثر من 3 ساعات. معناتها هذا عطل مو تقنين. الله يفرج. أنا آسفة ما قدرت أجي أبكر من هيك لأنه الشغل كان لفوق راسي. أنا معلش شام. ليال، أنا واثقة فيكي، أنت حدا قوي ورح تتجاوزي هي المحنة. بتعرفي شام، أول ما تعرفت على ياسر حسيت إنه الدنيا ضحكت لي. صرت كل يوم قبل ما أنام أقعد أحلم بالولد اللي بدي أجيبه، قديشني رح دلله وأرهن حياتي لإله. بس النحس راكبني من أول ليلة خلقت فيها. صدقيني بكرة كل شيء رح يزبط، بكرة بيصير عندك عيلة بيبي. اتركي كل شيء للزمن. أنا مطلقة بعد أول يوم من زواجي، يعني فرص الزواج عندي قليلة، إلا إذا لقيت لي شي أرمل على حفة قبره، أو واحد مطلق وعنده عر أولاده وبده baby sitter. لا ليول، والله عم تبالغي. شو عم بالغ؟ الوحدة فينا بتكون كاملة مكملة ويا دوب تلاقي عريس. خلصنا شام، مشان تكمل معي شغل ما في. أهلين شام. سلوم. يسلموا. آخ، هاتينا نشوف شو آخر الأشغال والأعمال. شو؟ بدنا نحويس بالربوة. يعني كثير منيح. بتصدقي صرت أحسن والله. إن شاء الله. حبيب القلب، مشتاق لي. صار بدها نزلة على الحمدية، ما تقولي إلا إجا وطلب إيدك. لا ما بتوقع، يعني منصور ما بيحب هيك قصص. حبيبتي كل الرجال بيحبوا هي القصص ولا؟ يمكن. احذري شو نسيتها لفريدة، لازم روح جيبها من المطار. طيب لكي رح البس وروح معك. يلا. شوفي مشان الله ردوا علي، شوفي لك والله رح جن، حدا يرد علي يا جماعة يا ناس. اهلا وسهلا. الله تفضلي، نور البيت. دخليني دخلي، طلعت روحي. اشتقت لك، اشتقت لك حبيبتي. تقبريني شو اشتقت لك، بنتي، كنبايتي، صحن سيجارتي. البيت ريحته نظيفة. شايفة؟ وين الهدايا؟ طوني، يا طوني. يا لطيف. إذا متضايق خلينا نمشي. يا حبيبتي أنا تمام. منيح بصحتي. والله أنت صح، أنت ما بتشربي، ما بتشربي أنت. وائل خليني اروح لعند إلهام، بترجاك، الله يوفقك.